وما هي زينة بحقك إن أخذت الشيخ. أبوي الله يرحمه وصاني بالشيخ أنا، وأنت كنت موجود. صدقت، عز الله إني كنت موجود يوم وصى، لكن عاد هو الكبير. إيه، وليلة عاد أبوي ما وصى بالشيخ لنهار. يا اخويا طريف، ابوي الله يرحمه كان زعلان مني قبل وفاته، وانت السبب، لاجل انك ضربت الرجال وانا وقفت من دونك، وابوي ظن ان زعلتك من غير سبب. عاد هذا اللي جاء. انت حر برايك. أخوك يا طريف. اتركه يا عزام، اتركه، كل واحد حر برايه. إيه، الله يلعن الشيطان، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف الفوا سجني. صح لسانك يا غازي. لسانك يا طويل العمر، لسانك. طريف يا طريف، طريف. عزام، وش بيه؟ نهار وين يا طريف؟ نهار ما ادري عنه، كود انه راح يم الحلال. انا سريت يم الحلال وما شفت حد بطريقي. لا عاد ما ادري عنه وين وجه. كود انه راح زعلان. ولا وش دراني بيه. علامك يا عزام. مشي يا طريف. إيه؟ انت بعدك تقول لي يا طريف؟ لعاد ويش اقول لك؟ صرت شيخ وبعدك تقول لي يا طريف. انت لزوم تقول لي يا طويل العمر. زين، لكن لساني متعود لا تواخذني. لا بالله، لابد انك متأثر على هوى نهار. ايه بالله يا طويل العمر، نهار اخوك وما كان لزوم تزعله. إيه، ما حد زعله، هو زعل بكيفه. زعل لاجل انك مرضيته. إيه، عاد الحين فكنا من هالسالفة وشوف لنا سالفة ثانية. ما ادري عن طريف ويش يقول له عقله، شلون يخلي اخوه غريب ديار وزعلان. الزوم اشوف لي طريقه، بلش اني قدرت اوفق ما بينهم. لفان ضيف يا غازي.
هذا نهار. انا عارف انه نهار، لكن اريد اشعرك. يا هلا بنهار. يا هلا يا هلا. السلام عليكم. وعليك السلام يا غازي. يا هلا بنهار. شلونك طال عمرك؟ يا هلا يا هلا بنهار. تفضل تفضل. يزيد فضلك. يلا حيو. يا حي الله بغازي. يا هلا بنهار. شلونك طال عمرك؟ الحمد لله. وشلونك انت؟ الحمد لله. عشت. يا هلا. عشت. تعيش. يلا حي نهار. حي الله حي الله غازي. هات يا غازي وسمعنا. ايه بالله. ابشر. يا هلا بنهار والله. حياك الله. صح لسانك. ولسانك. عشت يا غازي. اي حتى عزام اشوفه قاطعني، وانا بلي ناس وش فودي. لزوم اشوف عزام واجيبه وارضيه. اي لزوم اجيبه وارضيه. الصحيح يا نهار، اخوك ما معه حق. لو عنده فهم وعنده تقدير ما كان قلط على الشيخة وانت اخوه الكبير. لا يا طويل العمر، اخوي طريف ما عليه حق. الحق على ابوي الله يرحمه، لاجل انه نطق له بالشيخة قبل ما يموت، ومثل ما قلت لك لانه كان زعلان مني للسبب اللي ذكرت لك اياه. اخوك مخطي يا نهار، الزوم قال لابوه الله يرحمه. تعيش. انا ما قلت عليها واخوي اكبر مني. هو صحيح اخوي طريف عنده من الطمع شيء. لا بالله، عنده كل الطمع. عاد هذا هو هيج، الله يسامحه ويغفر له. لا يا اخوي يا عزام، انت بعدك زعلان علي. انت ما لزوم تزعل مني، هذا مثل اخوك. تفضل تفضل. العتب على قدر العشم يا طويل العمر، نهار غالي عندي كثير. تفضل تفضل. زاد فضلك يا غاني. انا ادري انه غالي عندك كثير، لكن عاد يا اخوي عزام،
وصاة ابوه يغله. لا يا طريف، انت لزمت تدبر الامر. ما يهون عليك اخوك يظل عايش بالغربة. اي هذا الامر اجله البعدين نبحثه. انا الحين ودي اروح مشوار واريدك ترافقني. وين؟ ودي ازهم ادور ساحل الشق. زين، خليني لعاد اروح اجهز حالي وارجع لك. عشت اخوي، لا توخر عليها. توكل على الله. والنعم بالله. جرة غازي على الربابة ما بعدها جرة طال عمرك. عز الله انك صادق. يعرف شلون يجر الربابة على كيفه. سامع يا حزام؟ في صوت جرة ربابة. لولا الزلل اقول انها جرة غازي. لا ما هي جرة غازي. اقول لك جرة غازي ما تخفاني. وانا اقول لك ما هي جرة غازي. وكانها جرة غازي لكن اللي تريده. وان كان ما هي جرة غازي ثمن ساحة البيت انا ادفعه. زين. لكن انت تعرف وش اللي اريده يا طريف. ايه هعرف. ودك نهار يعاود للديرة وتنطق له بالشيخة بعد. مثل ما ودك. يلا يلا. يعطيك العافية. عافاك الله يا طويل العمر. تسلم ايديك. وديك يا طويل العمر. يا هلا بيت. حي الله ملفة. هلا. قوة. السلام عليكم. وعليك السلام. يا هلا. بيت. يا هلا بطريف. يا هلا. يا هلا. يا هلا بعزام. حياك الله. شلونك يا اخوي؟ تفضلوا. هلا بعزام. عشت. زاد فضلك. تفضل يا اخوي. يا حي الله بطريف. تحية والدوب. يا حي الله بعزام. حياك الله. شلونكم يا الربع؟ عساكم بخير. الحمد لله. يستاهل الحمد.